السلام عليكم شباب، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. في هذا لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله. Donc on va faire la suite du chapitre de compte. OK. Donc غادي نهضروا على le compte. غادي يكون عندنا un document. Je vais partager l'écran avec vous. On va expliquer, c'est-à-dire c'est quoi le compte et une définition واحد التعريف مبسط باش نهضروا على الفوكابولير الخاص بالكونت. نشوفوا les types de tracés يعني انواع ديال les formes de compte. On a déjà cité, غادي نشوفهم en détail avec une application inchallah. OK. نبداو على بركة الله. Très bien. Donc c'est le compte, on a dit c'est quoi? Le compte, une définition. Par convention, le compte est un tableau en deux parties. Est un tableau en deux parties. Le côté gauche du compte est réservé aux emplois et le côté droit aux ressources. يعني عندك un tableau côté gauche شنو fait l'emploi, le côté droit fait les ressources. Très bien. Le côté gauche réservé aux emplois est appelé débit. Débit, donc le nouveau concept. D'où le verbe débiter d'un compte qui veut dire enregistrer ou imputer une somme ou un mouvement à son débit. يعني هذاك الشيء اللي كنا كنديرو في لومبلوا هو اللي غنسميوه دابا ديبي. ملي كنقولوا ديبيتي ان كونت سيتادير نسجلوا هذيك لا صوم نسجلوها في بارتي امبلوا وبارتي ديبي. كنقولوا ديبيتي ان كونت. هادو المصطلحات الخاصين بالكونت. لو كوتي دروا من الجهه ديال اليمين هذه نورمالمون خاصه بالريسورس. اش كنسميوها دابا؟ كنسميوها كريدي. تري بيان. انا كاين فيرب كريديتي. كريديتي ان كونت اشنو كيعني؟ هي انغوجيستري ان سوم او كريدي. يعني نسجلوا واحد المونطون في بارتي كريدي. سي بون. دونك ندوزو للتروازيام كونسيبت اللي هو لو سولد. Le solde d'un compte, c'est quoi? C'est la différence entre somme inscrite au débit et le total des sommes inscrites au crédit. يعني غادي نجمع التوتال ديال لي زومبلوا ناقص التوتال ديال لي ريسورس او بيان توتال ديال لي ديبي باردون توتال دو ديبي موان توتال دو كريدي وغيعطينا سكون ابل سولد. تري بيان. دونك لا ناتور دو سولد. السولد كيفاش يقدر يكون؟ Si le total du débit est supérieur au total de crédit, il a qu'un total ديال الديبي كبر من التوتال دو كريدي دونك شنو كيكون عندي؟ solde débiteur كنرمزو ليه ب SD. Ce solde doit être inscrit au crédit du compte pour égaliser le compte. يعني كنسجلوه في الجهة المعاكسة ديال لا ناتور ديالو. solde débiteur كنسجلوه في الكريدي باش يعطينا l'équilibre ما بين total de débit et total de crédit. Très bien. Si le total du débit est inférieur au total des crédits, هنا الحالة معاكسة يعني التوتال كريدي كبر من التوتال ديبي دونك السولد كي داير؟ السولد ديالي كريديتور كنرمزو ليه ب اس سي. وفين غنسجلوه؟ في الجهة المعاكسة يعني غنسجلوه في الديبي. علاش؟ باش يوقع عندنا ليكيليبر ما بين الديبي والكريدي. تري بيان. arrêter un compte هاد لو تيرم ملي كنقول arrêter un compte c'est-à-dire calculer son solde final. يعني يقول لك اغيتي ان كونت هي تحسب لي السولد ديالو يخرج لك يا اما ديبيتور يا كريديتور يا واحد تروازيام كنسميوه سولد نول. فوقاش كنهضروا على السولد نول؟ ملي كيكون عندي توتال دو ديبي كيساوي توتال دو كريدي. اوكي. هاد لو تيرم الاخير اللي غنختموا به هو اوفرير ان كونت. ملي كنقول لك اوفرير ان كونت دونك شنو كنقصدوا به؟ غتحل الكونت يعني غدير واحد تي ماجيسكول غتسميها باغ اكزومبل البنك وغادي دير لو ديرني سولد اللي لقيتي. مثلا انا حسبت الكونت بنك ولقيت في السولد الاخراني لقيت سولد ديبيتور فيه 5000 درهم. سي بون. ملي كنقول لك افتح كونت دونك اوفرير ان كونت كندير تي ماجيسكول. انا درت تي ماجيسكول غنسجل فيها بنك ديبي كريدي وكنشد هذيك 5000 وكنحطها في الديبي يونيكمون. هذه هي اوفرير ان كونت. سي بون. تري بيان. La tenue d'un compte. يعني هنا غندوزو la forme les formes de compte. Il existe plusieurs façons de tenir un compte mais quelle que soit la présentation le compte doit tenir les informations suivantes. هنا شنو هما المعلومات اللي خاصنا اننا يكونوا عندنا في ان كونت؟ عندنا لي دات دي اوبيراسيون لي دات. تري بيان. لي ليبيلي. ليبيلي c'est-à-dire la nature de l'opération اللي خلاتك انك ديرها في الديبي ولا خلاتك انك ديرها في الريسورس او بيان البيس جوستيفيكاتيف دو لوبيراسيون. لي مونطون امبوتي يعني هذوك المبالغ اللي كنحطو في الديبي وفي الكريدي. لي سولد ديبيتور كريديتور لي سولد اللي كنحسبو يعني لا ديفيرونس اونتر الديبي اي كريدي. Notez bien, remarque, ces informations sont utiles au contrôle sur pièce et à la demande d'explication.
بارفوا كتكون كاتب شي مونطون مثلا 10000 درهم مثلا في بنك هذه خرجتيها كنبغيو نجوستيفيو دونك يعني هذيك 10000 درهم اش من دات دونك خصني نعرف لا دات اللي تسجلات فيها واللي بالي كنرجع واش هذه اون كا دو فونت ولا اون كا داشا دونك كنرجع لهذيك الفاكتور اللي كتثبت هذيك لاصون بانها خرجات وكنرجع ليها دونك هاد لي زانفورماسيون اي سون اوتيل بور لو كونترول دو بياس اوكي كونت ا كولون regroupé او ماريي دونك هادي سيت اون فورم حنا اللي شفنا في القسم شنو شفنا كونت شيماتيك très bien غادي نرجعوا ليها عاوتاني كونت ا كولون regroupé او ماريي هاد لو كونت شنو كيكون فيه كنحطوا لي دات هنا لي دات كي سون كلاسي كرونولوجيكمون سيتادير كنكونوا مرتبين يعني مثلا غنبداو بلو 1 جو سي با حنا شنو ان شاء الله 11 موراه لو 2 11 لو 5 11 لو 10 11 كيكونوا بالترتيب ليبيلي لا ناتور دو لوبيراسيون سي فوز افي لي بيس جوستيفيكاتيف كتحطهم الا ما كانش كتحدد مثلا واش عندك achat de marchandises ولا vente de marchandises ولا recouvrement de créances يعني لا ناتور دو لوبيراسيون اللي خلاتك انك تحطها في الديبي ولا في الكريدي هنا لي موفمون اون نوت ديبي كريدي هنا كنحسب السولد ابري شاك اوبيراسيون هذه خصنا نشوفوها في لابليكاسيون باش نفهموها اكثر كونت ا كولون سيباري دوزيام فورم كنسميها سيباري سيباري يعني كنفرق ما بين الديبي والكريدي نفس لي دوني عندنا لي دات يعني التواريخ هنا لي دات كونسيرنو انيكمون لا بارتي ديبيتي وهنا اللي بيلي يعني لا ناتور دو لوبيراسيون اللي خلاتنا نديروها في الديبي هذا هو سيباراسيون هنا كنديروا هذا الخط هذا بور سيباري بارتي ديبي اي بارتي كريدي هنا كنديروا لي دات ديال لي زوبيراسيون كريديتي لي بيلي يعني مجموع ديال لي زوبيراسيون اللي خولت لينا ان نحطوا هذاك لو كونت في الكريدي وبيان سور هنا لي مونطون دونك بارتي ديبي كريدي كنحطوا فيهم لي مونطون وطبيعة الحال كتجمع التوتال ديبي والتوتال دو كريدي وكتحسب لنا لو سولد على فان وكدير ليغاليزاسيون ما بين الديبي والكريدي وهادشي غنشوفو في لابليكاسيون ونفهموه يعني بشكل اوضح كونت شيماتيك اون تي ديما كيتصاوب على شكل تي ماجيسكول دونك كنديرو تي ماجيسكول كنديرو الجهه اليسريه فيها ديبي والجهه اليمنيه فيها كريدي وكنبداو ديما بسكون ابل لو سولد انيسيال انا كنهضروا على اكتيف باسيف دونك هادو المصطلحات اللي خاصين بالبيلون اي ابري دونك اون مي توتال ديبي توتال كريدي وكنشوفوا شنو غيخرج لينا على فان واش سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور هنا كاين ان برينسيپ اللي ديجا دويت عليه في دوطرو فيديو تشوفوا لو لين ديالو دونك عندنا هنا الفوق او بيان في لا ديسكريبسيون ان شاء الله لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل كما شرحنا دونك غنعاودو نشرحوه بطريقه اخرى La comptabilité générale analyse les mouvements de valeur au moyen des comptes. L'inscription des comptes est soumise à des règles qui assurent la coordination comptable. Les entreprises adoptent une technique permettant d'observer les erreurs et de faire un contrôle. C'est la comptabilité à partie double. Pour chaque opération, on débite au moins un compte et on crédite au moins un compte, tel que le total des débits égale au total crédit. خلاصة القول أي أوبيراسيون خصنا المينيموم يكون عندنا ان كونت في لومبلوا ان كونت في الريسورس يعني ان كونت ديبي et un compte في الكريدي avec même montant minimum يعني on peut avoir plusieurs donc nous avons une application donc شنو فيها les opérations suivantes ont été réalisées en espèces octobre 2019 ok le 1-10 avoir en caisse 5000 dirhams le 2-10 achat de marchandises 2000 dirhams le 8-10 vente de marchandises 1000 dirhams, le 9-10 achat de fourniture de bureau 800 dirhams, le 10-10 vente de marchandises 2000 dirhams, 11-10 règlement d'électricité 200 dirhams, 20-10 régler les salaires du mois 500 dirhams, le travail demandé, présenter le compte caisse selon les différents tracés. Les différents tracés, compte schématique, compte à colonne séparée et compte à colonne mariée. هادو اللي شفنا غادي نطبقوهم في هاد لابليكاسيون. اوكي دونك غناخدو مهله خليكم تخدموها على خاطركم ديروا بوز لا فيديو vous faites le nécessaire et après on fait la correction نعطيكم توضيحات بالخدمه اللي ما قدرش يصوب لو كونت كاس اللي ما قدرش يصوب لو كونت كاس ديريكتومون نعطي ليه الحل غترسم بهذا تي ماجيسكول وغتبدا بهذا افوار اون كاس هذه سي اون انفورماسيون هذه معلومه كتشد هاد 5000 يعني افوار اون كاس غتحطها في الديبي هذه يعني عندي ما تبقى غتاناليزي لي زوبيراسيون اون تيرم دومبلوا اي ريسورس الا ما كنتيش ضابط هادشي رجع لا فيديو اللي كتشرح لومبلوا اي ريسورس وضبط المسائل ديالك حط لي لي زومبلوا اي لو ريسورس سيتادير هنا
achat de marchandises en espèces يعني كلشي راه تخلص باش بالاسبيس. achat de marchandises en espèces فين هو l'emploi فين هو الressource. achat كنعرفوها سي l'emploi, espèce donc dans ce cas là c'est une ressource. donc فين غادي نسجل لو مونطون غادي نسجلو بالنسبه لي انا طالبين مني uniquement لو كونت كاس espèce يعني لو كونت كاس. شنو غندير غندير هاد 2000 درهم في ressource يعني في كريدي ونفس الطريقه مفهوم. اوكي تروبوز مهله للتفكير خدموا هادشي مزيان ونشوفوا لا سوليسيون اونصوم. اوكي صافي شفنا نتوما ديروا بوز حنا ندوزو لا سوليسيون. دونك لا بروميير سولون تي ماجيسكول بدينا بهاديك 5000 درهم درنا ليها سولد انيسيال تري بيان. لو 810 فون دو مارشانديز 1000 درهم فهمنا علاش هنا الا صوبتي الطابلو ديال لي زومبلوا و ريسورس tu vas trouver même réponse. هنا فونت عاوتاني في لو 10 10 2000 درهم يعني هنا من الاسباب اللي دخلوا لنا الفلوس يعني سون دي زومبلوا حيت الفونت توجور سي ريسورس مي هنا اون بارل دو كونت كاس. الا لاحظتوا كنسجلوا السميه ديال لو كونت هنايا كنحطوا الرقم ديالها اللي كنجيبوه من بلون كونطابل اغوش كنديروا الديبي و دوات كنديروا كريدي. لو انديس ديما كنبداو هذه كتسمى لوفيرتور دو كونت لافوار اون كاس كنسميوه السولد انيسيال كنحطوا لا سوم ديالنا وكنشوفوا لي زيليمون اي حاجه كتدخل الفلوس هي اللي غتكون عندنا في بارتي امبلوا. يعني ملي كتبيع الفلوس كيدخلوا لك الفلوس هذوك الفلوس كتحطهم في لاكاس سي امبلوا مفهوم. بالنسبه للوتر كوتي لو 2 10 لو 2 10 تلاحظ بان هنايا كاع هاد لي زيليمون لي زاشا يعني اسباب ديال الاستخراج ديال الفلوس. شنو درتي بهاد الفلوس كنقولوا شرينا بها. دونك ملي كتشري سي ان لاشا سي ان امبلوا مي لا ريسورس منين جاو فلوس سي ا بارتير دو لا كاس سي سورتي دارجون. دونك لو 2 10 لو 9 10 سي اشا فيها 2800. 11 10 الكتريسيتي سي دير بايمون ديليكتريسيتي خلصنا الفلوس خرجنا الفلوس من لاكاس 200 درهم. لو 20 10 بايمون د سالير خرجنا الفلوس 500 درهم. شنو كندير من بعد جو مي لو توتال كنجمع هادشي 5000 زائد 1000 زائد 2000 دونك كتعطيني 8000 درهم. هنايا شنو عندي 2800 200 500 اوكي شحال عندي هنايا 2000 3000 3500 دونك 8000 ناقص 3500 غتعطينا ان سولد اللي هو 4500 سولد ديبيتور. علاش سولد ديبيتور لان 8000 كبار من 3500 وسي بور سولا 8000 ناقص 3500 عطاتني 4500 سولد ديبيتور وكنجمع التوتال على فان توتال ديبي كيساوي التوتال كريدي اللي هو 8000 درهم. سي بون لو ميم ترافاي بور كونت ا كولون سيباري كنرجعوا لا فورم كنكتبوا الاسم ديال لو كونت الرقم ديالو ديبي في اغوش كريدي ا دروات لي دات كنشوفوا هذوك لي دات اللي عندنا هنا سي لو 1 او لو 8 او لو 10 كنكتب لي ليبيلي ديالي لي مونطون اعاده. هنايا دوك قلت لكم سيباراسيون يعني كيكون هنا بارتي ديبي وهنا بارتي كريدي. الفرق بينه وبين الكونت شيماتيك كما لاحظتوا سي بارتي ليبيلي. هنايا اوفيسيالمون ما كنديروش هاد العمليه ما كنكتبوش هادشي اوكي هادشي ما كيتكتبش في الكونت شيماتيك كيتكتب في الكونت سيباري في الكونت ا كولون ماري هما اللي كنكتبوا فيه ليبيلي. مي كونت شيماتيك نورمالمون هي بور سامبليفيي لا كومبريهنسيون اي باش نفهم كندرنا هادي بور سامبليفيي للتبسيط فقط. وهوني بحال كدير كوبي كولي كتجي كتنزل عاوتاني لي دات هنايا اللي عندك في لي كونت شيماتيك وهنايا كدير لي ليبيلي ديالك ونفس الكالكول 8000 ناقص 3500 كيعطيك 4500 هو السولد ديبيتور. كما قلنا علاش ديبيتور لان التوتال ديبي كبر من التوتال كريدي. كونتا كولون ماري دونك هنا فين كاين ان ديتاي اللي خصني نرد ليه البال. اوكي ردوا البال هنا كنصنفوا ولا كنرتبوهم دون مانيير كرونولوجيك يعني 1 2 8 9 10 11 20 كاملين كيجيو بالترتيب. كنقيد لي ليبيلي لي ناتور دي زوبيراسيون هنايا وهناك لي موفمون. السولد انيسيال بشحال بديت ب 5000 مزيان. لو 2 10 2000 دونك هادشي هاد المعلومات هادو راه جبناهم من الكونت شيماتيك. كيفاش غنحسب السولد عندك انت 5000 درهم وحطيتي في الكريدي 2000 درهم دونك شحال بقى لك 3000 درهم. دونك هنا نخرجوا بواحد الخلاصه الا كان عندهم نفس لا ناتور يعني ديبي مع ديبي غادي نزيدو الا كان ديبي مع الكريدي غادي نقصوا. اوكي نبداو 5000 مع 2000 عندهم دي ناتور ديفيرون دونك شنو خصني ندير 5000 ناقص 2000 غتعطيني 3000. وعلاش كتبتها في الديبي كتبتها في الديبي لان الديبي كبار من الكريدي مفهومه.
ندوز للمرحلة الأخرى، عندي 1000 درهم في الديبي وآخر مونطون عندي هو 3000 درهم. دونك 3000 درهم في الديبي وعندي 1000 درهم. دونك شنو خصني ندير؟ ندي نفس لا ناتور. دونك غادي نزيد 3000 زائد 1000 درهم تساوي 4000. مفهومة؟ عندي 4000 وعندي هنا 800. دونك شنو خصني ندير؟ دو ناتور ديفيرونت، عندي الديبي وعندي الكريدي، خصني نقص 4000 ناقص 800 كتساوي 3200. عندي دو ناتور نفس لا ناتور باردون. 3200 و 2000 عندي ديبي. دونك شنو غندير؟ غادي نزيد 3200 زائد 2000 هي 5200. مزيان. 5200 مع 200 شحال تعطيني؟ غتعطيني 5000 و نقص، غتعطيني 5000 نيشان حيت عندي الديبي وعندي الكريدي. دونك هنا غادي نقص 5200 ناقص 200 غتعطيني 5000. و 5000 مع 500 هنا ديبي وهنا كريدي. دونك غادي نقص 5000 ناقص 500 غتعطيني 4500. لاحظتوا كاملين تسجلوا في الديبي، علاش؟ لان الديبي كان كبر من الكريدي. لو كان عندي العكس، كان عندي الكريدي كبر من الديبي اللي كنت نسجلها في السولد كريديتار، وبالتالي عندنا لو ميم سولد كيلكو سوا لا فورم اون ميم سولد. نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. نشوفكم في فيديو اخر نشرح فيها تتمه الدروس الخاصه بلا كونطابيليتي جينيرال. تبارك الله عليكم. سلام.